التي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. الله التي تحيط به وتجلله في أمره كله، في أمر دينه وفي أمر دنياه، في ظاهره وباطنه، فيما تقدم من زمانه وفي حاله وفي مستقبله، فيما يخصه وفيما يتصل بمن يعول وبمن يحب وبمن يحيط به، فإنه يعظم الشكر لله ويدعوه ذلك إلى أن يكون منكسرا خاضعا مخبتا لله عز وجل. إن أركان الشكر لله عز وجل أن يكون العبد خاضعا لربه سبحانه وتعالى، كما جاء في حديث سيد الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
يقول العلماء: أبوء لك بنعمتك علي، أي أعترف لك بنعمتك علي. وهذا يدعو العبد إلى أن يكون خاضعا منكسرا لله، لأنه يشاهد نعمة الله عليه. هذا يدعو العبد بأن يكون محبا لله سبحانه وتعالى، مخبتا قد استحوذ على قلبه كمال الحب لله عز وجل لتمام نعمة الله عليه. وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذا يدعوه إلى أن ينكسر لله وأن يكون خاضعا له، وهذا هو كمال العبودية. كمال العبودية لله عز وجل أن يكون العبد قد جمع بين كمال الحب وكمال الخضوع. كمال الحب وكمال الخضوع. فأركان الشكر لله عز وجل أن يكون خاضعا لله، وأن يكون محبا له، وأن يكون معترفا بنعمته عليه، وأن يكون مثنيا بها، وأن لا يستعملها فيما يكره ربه سبحانه وتعالى.